اهلا بيكم في فيديو. النهارده هنتكلم عن حاجه مهمه جدا وهي التخصص في مجال الجرافيك ديزاين. انت دلوقتي مصمم جرافيك او حابب تدخل المجال ده جديد، وقدامك خيار من اتنين: اما انك تكون مصمم جرافيك خاص باعمال السوشيال ميديا والديجيتال ماركتنج والتسويق، او انك هتبقى مصمم جرافيك في كارير الطباعه زي البرشور والفلاير واليوفط وهكذا. طيب امتى تتخصص في المجال دوت وامتى تتخصص في الكارير التاني؟ ده اللي احنا هنتكلم عليه بالتفصيل، فركز معايا لان الحلقه دي مفيده جدا بالنسبه لك. وخلينا نبتديها على بركه الله. انزل اخبط اللايك من دلوقتي لان الحلقه تعجبك جدا، ولو اول مره تشوفني اشترك في القناه وفعل زر الجرس، وخلينا نقول بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا حسام سمير بتاع ديزاين. زي ما شفنا مع بعض في مقدمة الحلقة ديت، هنتكلم النهاردة عن تخصص مجال الجرافيك. يعني بمعنى أصح أنت دلوقتي حبيت إن أنت تخش مجال الجرافيك ديزاين، اتعلمت البرامج وحابب إن أنت تبتدي بقى تنزل على أرض الواقع. هيقابلك نوعين من المجال الجرافيك. أولا هيقابلك الشركات اللي هي متخصصة في مجال الطباعة واللي بتقوم بأعمال الطباعية زي الفلاير، البرشور، اليوفط والدعاية والتسويق، أو إنك هتبتدي تقابلك الشركات اللي من النوعيه الاخرى اللي هي اعمال السوشيال ميديا وشركات خاصه بالديجيتال ماركتنج. بالتالي امتى انا اتخصص في الكارير دوت وامتى اتخصص في الكارير ده، وده اللي احنا هنتكلم عنه النهارده بالتفصيل، وهعرفك عيوب ومميزات كل واحد فيهم بحيث ان انت تبقى قادر تحدد انهي كارير انت عايزه بالظبط. فبالتالي خلينا نتكلم عن اول نوع معانا النهارده هيقابلك، وهو نوع مجال الجرافيك المتخصص في الطباعه. انت دلوقتي نزلت على ارض الواقع وحابب بقى ان انت تشتغل، هيقابلك نوع الشركات اللي هي متخصصه في مجال الطباعه ديت. النوعيه دي من الشركات هتلاقيها كتير ومنتشره، هتلاقي الشغل بتاعها موجود كتير جدا، ولكن في الغالب هتلاقيها دايما بتطلب مصمم جرافيك ذو خبره ما تقلش عن سنه ونص فيما فوق. طب ليه هي بتطلب ده؟ وليه دايما بيبقى عندها شروط معقده؟ اولا لان الغلطه في الشركات دي بفوره، بمعنى انت لو مش مصمم جرافيك محترف وعملت غلطه في الديزاين بتاعك، الديزاين ده بيتبع على الاف الكتيبات، بيتبع على الاف اليوفط في الحملات الدعائيه. لو في غلطه واحده في الديزاين بتاعك بقيت الشغل ده كله باظ. فبالتالي الراجل ده تحمل تكلفه الطباعه، تحمل تكلفه الالوان والخامات، وفي الاخر الشغل في مشكله، او التيشيرت بعد ما تصمم بقى فيه مشكله، فبالتالي انت خسرت فلوس كبيره جدا. فبالتالي هتلاقي دايما ان شركات الطباعه بتطلب مصمم جرافيك عنده خبره سنه ونص فيما فوق، لان دي اولا محتاج ان هو يبقى بيتعامل مع راجل محترف واثق من شغله. كمان هتلاحظ ان مصمم الجرافيك بتاع مجال الطباعه هتلاقيه دايما الراتب بتاعه اعلى من شركات الديجيتال ماركتنج. طيب ده بسبب ايه؟ بسبب ان مصمم الجرافيك اللي شغال في مجال الطباعه بيبقى عليه ضغط والغلطه عنده بفوره، فمحتاج دايما ان ذهنه يبقى في اعلى تركيزه. كمان هتلاقي نفسك ان انت بتصمم بدل الديزاين الواحد، لا انت ممكن تصمم 5 و6 ديزاينات في اليوم، وكل واحد ومعاه التعديلات بتاعته. فبالتالي هتلاقي ان انت عليك ضغط كبير جدا، وفوق ده محتاج ان انت تبقى مركز. فبالتالي بناء على ان هيبقى عليك ضغط وبناء ان انت يبقى محتاج تركيز، فبتلاقي ان السالري اعلى من مجال الديجيتال ماركتنج، لكن على حساب نفسك او على حساب جهدك انت وطريقه تفكيرك. لو انت شايف ان انت شخص بتقدر تتحمل المسؤوليه، بتقدر تشتغل تحت ضغط، فبالتالي الكارير ده بالنسبه لك مش هيبقى فيه اي مشكله. ولكن لو النوعيه دي من الشغل والضغط هيعمل لك مشكله في اثناء تصميمك، او انت مش شخص ابداعي بتلاقي الافكار بسهوله، فبالتالي هيبقى عندك مشكله في الحته دي. كمان انت وانت بتشتغل في مجال الطباعه هتتعامل مع شرائح كتير مختلفه من شرائح الدنيا. خلينا نكون متفقين ان مش كل الدنيا او مش كل العالم متعلم ومش كل الناس مثقفه بمعنى صح. فبالتالي انت لما تيجي تشتغل في مجال الجرافيك على ارض الواقع في شركات الطباعه هتلاحظ ان انت بتشتغل، اما انك بتشتغل في مصنع او انك بتشتغل في شركه بتضم شرائح كتير زي الفئه المتعلمه، الفئه اللي هي مش متعلمه، واحد واقف على الماكينه ولكن عنده خبره فيها ولكن هو مش متعلم، فبالتالي بيتقال عنه في وطننا العربي صنايعي او عميل او عامل. فبالتالي هتلاحظ ان انت عندك نوعيات كتير جدا داخل مجال العمل بتتعامل معاه. فمهم جدا ان انت يكون عندك السكيلز بتاع التخاطب مع الناس دي، لان مش نوعيه كلها هتفهمك. انت ممكن تكون بتتكلم في كلامك في بعض الجمل الانجليش، فلو انت قدامك عميل ودي حاجه ما تعبهوش
لكن هو مش عنده حته الانجليش حلو، وانت اديت له امر بالانجليش مش هيتعامل معاك. لو انت اديت له كلام كبير على فهمه مش هيقدر يترجم اللي انت بتقوله له. فبالتالي مهم جدا ان انت يبقى عندك حته سلوكيات العمل، وعارف ان انت امتى تتخاطب مع الراجل ده بالطريقه دي وامتى تعلي التون بتاعك. فبالتالي ده مهم جدا. وبالتالي شركات الجرافيك او تخصص الجرافيك في مجال الطباعه هو منتشر كتير جدا، ولكن في ضغط عمل. السالري بتاعه صحيح اعلى، ولكن هتلاقي نفسك كمان بتتعامل داخل مصنع مع شرائح مختلفة. كمان المكتب او البرستيج بتاعك وانت قاعد بالتأكيد مش هيبقى افضل شيء، لانك انت زي ما قلت لك بتتعامل في بيئة اصلا مش معدة ان هي تبقى بيئة خاصة لواحد بروفيشنال كمصمم جرافيك. لا، انت بتتعامل بقى في شركة اقرب لشقة، اقرب لمصنع. فبالتالي انت مش هتلاقي نفسك البرستيج والجو اللي انت مهيئه لنفسك ان انت يبقى عندك مكتب والمكيف بتاعك والكرسي ابو عجل. فبالتالي لو انت حاطط دي افكارك ودي الافكار اللي انت مستني ان انت تنزل عليها عشان تلاقي بقى كرسي بعجل ومكتب مستنيك وكمبيوتر نضيف قاعد هتقعد عليه، فبالتالي دي مش هتلاقيها في مجال الطباعه كتير. يعني انت هتلاقي شركات حلوه على ارض الواقع، ولكن مش بالكواليتي اللي انت متخيلها. فبالتالي ده اول نوع معانا في مجال الطباعه. يبقى النوع الاولاني ده او التخصص مجال الطباعه، مصمم جرافيك في مجال الطباعه، بيبقى محتاج منك جهد مكثف، الراتب بتاعه اعلى، وبتتعامل مع شرائح كتير جدا مختلفه، منها المتعلم ومنها اللي مش متعلم. فبالتالي ده اول نوع. بعد كده تاني نوع معانا في مجال التخصص في مجال الجرافيك ديزاين. زي ما اتفقنا احنا عندنا النوع الاولاني اللي هو مجال الطباعه، والنوع التاني او الكارير التاني ان انت تبقى مصمم جرافيك في مجال السوشيال ميديا والماركتنج. تاني نوع معانا ده هتلاقيه منتشر بشكل متوسط، مش منتشر كتير زي النوع الاولاني. مش هتلاقي وظائف كتير وانت بتقدم، وده بسبب ايه؟ بسبب ان الشركه اللي بيبقى معاها مصمم جرافيك مرتاحه معاه وعارفه شغله في الغالب بتحب ان هي تحتفظ بالمصمم اللي عندها ده، وبتعلي الراتب بتاعه بحيث ان هي تضمنه عندها، بدل ما تيجي تجرب حسام مره جديده وتجرب محمد مره جديده. اللهم ان في بعض الحالات كتير ان مثلا بيبقى المصمم الجرافيك دوت مش مرتاح مع الشركه، فبيحصل ان هم بينفصلوا كل واحد بيشوف حاله. ولكن مش ده الطبيعي، يعني مش ده المتدارك في الشغل. المتدارك ان الشركات دي بتحب تحافظ على مصمم الجرافيك اللي عندها. طيب ايه بقى فايده او ايه الاستفاده من ان انت تبقى مصمم جرافيك صاحب سوشيال ميديا او في كارير السوشيال ميديا والديجيتال ماركتنج؟ اولا انت بتتعامل بقى هنا في الشركه دي هتلاقي نفسك نازل على شركه في برستيج، وراك مكتب، كمبيوتر نضيف، مكيف، الكرسي ابو عجل اللي انت حاطه في دماغك، وهتلاقي نفسك بتتعامل مع فئات مجتمعيه اعلى شويه. بمعنى هتلاقي نفسك بتيجي تقعد مع عملاء بتتحدد معاهم مثلا نوعيه الالوان، نوعيه الديجيتال ماركتنج اللي عايزين يعملوها، الاعلان هو شايفه ازاي، فبتبتدي تكتب تخيلاته وتترجم له تخيلاته في ديزاين ابداعي من تصاميمك. فبالتالي هتلاقي نفسك قاعد مع شريحه كبيره، شريحه في الغالب متعلمه، شريحه زيك في الغالب يعني راس براس زي ما بيقول. فبالتالي هتلاقي نفسك قاعد في مكان في برستيج، في تكييف، في الكمبيوتر، وهتلاقي نفسك قاعد في شركة زي اللي انت كنت مهيئها في دماغك. ولكن عندك فكرة ان انت لازم تكون ان انت مصمم جرافيكس ذو مهنة عالية، يعني ذو جودة عالية. بمعنى ايه الكلام دوت؟ بمعنى مهم جدا ان انت تكون مصمم جرافيك مش مجرد حافظ البرامج وبس، لا ده انت عارف تحلل البرامج، بتعرف تشوف الديزاينات، بتقدر ان انت يبقى عندك حتة التغذية البصرية كبيرة جدا، لان انت بيطلب منك ديزاينات كتير، بيطلب منك افكار كتير. فبالتالي محتاج ان انت وانت قاعد بتشتغل على الكمبيوتر، والله اول ما تفتح البرنامج لو الراجل ده او صاحب الشركه طلب منك ديزاين عن مجال الاساس، تبقى فاهم ان مجال الاساس مثلا الديزاين بتاعه ما بيبقاش محتاج حاجات كتير، اللهم انه هو اسطمبه وبتحط فيها الصور بشكل ابداعي واضح، لان بتوع الاساس يهمهم اكتر ان المنتج بتاعهم يظهر، مش ان الديزاين يبقى فيه عمليات دمج وكتابه وتكست وحركات كتير. انما مثلا لو جيت في مجال الاسنان او عيادات الاسنان وجيت تطلب منك ديزاين في السوشيال ميديا عن عيادات الاسنان، مهم جدا ان انت تبقى فاهم ان مجال الاسنان بيخاطب فئه او شريحه
عاليه. وفي نفس الوقت مهم ان انت يبقى عندك حته بقى الابداعيه، ان انت تخرج شكل السنه بشكل ابداعي في الديزاين، بحيث ان العميل يقف عند الديزاين بتاعك، بحيث ان مثلا الشكل الحلو يجذب عملاء في اثناء الاستهداف. فبالتالي مهم ان انت تبقى فاهم حته التغذيه البصريه، لان دي هتلعب معاك دور في حته انت بتعمل ديزاين للشريحه انهي. فمقابل كده هتلاحظ ان انت كمصمم جرافيك في مجال السوشيال ميديا مهم بقى ان انت يبقى عندك حته الابداع اعلى شويه من مجال الطباعه. مهم كمان ان انت يبقى عندك حته ان انت بتفكر بسرعه وبتقدر تنجز شغل. فبالتالي هتلاحظ كمان ان انت عندك حته الديزاينات اقل. بمعنى ايه الكلام دوت؟ احنا اتفقنا ان في الديزاين الناحيه الثانيه انت ممكن تصمم 6 ديزاينات، ولكن كل ديزاين فيهم فيه تعديلات كتير جدا. انما انت في مجال السوشيال ميديا ممكن في اليوم الواحد مثلا تصمم لك 3 ديزاينات. طب 3 ديزاينات بناء على ايه؟ بناء ان شركات الديجيتال ماركتنج دي كل شركه من دول بيبقى معاها عدد من العملاء، وبيبقى معاهم مثلا بلان للماركتنج بتاعهم. بمعنى عندهم شركه اساس بيصمموا لها كل يوم 3 اعلان، وعندهم شركه اسنان بيصمموا لها كل يوم 4 اعلان، وهكذا. فبالتالي هتلاحظ ان البلان عندك متظبط اكتر، هتلاحظ ان عدد الديزاينات اقل، فبالتالي بينتج عنه ان انت بتطلع كواليتي اعلى. طيب بناء بعد البرستيج وبعد الشكل الحلو وبعد الديزاينات الحلوه ديت او عدد الشغل الحلو ده، الراتب بقى. الراتب اللهم انك في البدايه هتنزل على راتب ابسط او اقل كتير من اللي بياخدوا مثيلك في مجال الطباعه. طيب ده بسبب ايه؟ بسبب ان انت ما عندكش ضغط، وبسبب كمان ان انت الغلطه بتاعتك مش بفوره ولا حاجه. لان انت لو عملت ديزاين ومش حلو، صاحب الشركه هيقول لك عيده، صاحب الشركه هيقول لك عدل الحته دي. فانت هتفتح البرنامج على الكمبيوتر، ملف البي اس دي او ملف الالستريتور، هتعدله عليه، فهو بالنسبه له مش خسران حاجه، اللهم انه خسر بعض الوقت لكن انت هتعوضه له. انما التاني لو خسر هيخسر فلوس وهيخسر كواليتي وهيخسر خامات. فبالتالي هنا الفرق الجوهري ان ده بياخد راتب اعلى وده بياخد راتب اقل شويه. ولكن انت لو نزلت شركه واثبتت وجودك والشركه دي حبتك ومش عايزه ان هي تستغنى عنك، مش عايزه تجرب حسام وعايزه تجرب احمد، لا ده هي عايزه تجرب محمد وتفضل معاه، فبالتالي هتلاقي ان الشركه دي بتدي لك راتب حلو، بتدي لك راتب اللي هو يخليك قادر تعيش، قادر تعمل الكارير او الافكار اللي في دماغك، وفي نفس الوقت محتفظه بيك عندها في الشركه، لانها مش عايزه تجرب كل شويه مصمم جرافيك جديد ولسه هنتعلم فيه وهو يتعلم فينا ونفهم ادوار الشغل. فبالتالي ده الفرق ما بين النوعيتين. لو انت حاطط في دماغك ان انت عايز كارير مفهوش ضغط كتير، بتتعامل مع شرائح اعلى وبرستيج، يبقى انت عايز تتخصص في مجال السوشيال ميديا والديجيتال ماركتنج. ولكن في المقابل مهم ان انت يبقى عندك حته الابداع عاليه، ومهم ان انت تبقى قادر تصمم على البرنامج بكل ادواته والسكيلز اللي فيه. الناحيه التانية بتبقى محتاج ان انت يبقى عندك خبره، بيبقى محتاج ان انت يبقى عندك ذهن صاحي وصافي، وعندك القدره ان انت تنتج في بيئه عمل فيها ضغط شغل كبير. فبالتالي شوف انت واختيارك، انت حابب تبقى عندك البرستيج وعلى اساس العمل بتاعك فيه برستيج واللقطه الحلوه وبيجي على حساب الراتب بتاعك، ولا انك انت عايز اعلى راتب ويجي على حساب الضغط بتاعك. فانت بتحدد بناء على شخصيتك انت. انا شخصيه حسام مش زي شخصيه محمد، مش شخصيه نادية او شخصية مي. فبالتالي كل واحد منا ليه شخصية وليه المود بتاعه، ليه الكارير بتاعه. فانت بتقدر تحدد بناء على ايه؟ بناء على انك عارف نفسك انت بتقدر تشتغل في بيئة عمل فيها ضغط، تقدر تتعامل مع شرائح مختلفة ولا لا، حاطط في دماغك ان انت تقعد على كمبيوتر وشركة وهيئة معينة، ولا انت حابب ان انت تقدر تتحرك، عندك مرونة ان انت مثلا لو طلب منك والله احنا عايزينك تنزل مع الناس اللي هتعلق اليافطة دي عشان بعينك مجردك كمصمم جرافيك، لو عندك مشكلة في الديزاين او في حاجة معينة عايزها تركب بطريقة معينة بحيث الديزاين بتاع اللوحة او الديزاين الاعلاني يشتغل بالشكل الكواليتي اللي في دماغك، فمهم ان انت عندك مرونة ان انت تخرج بره الشركة، بتطلع من الشركة، فبالتالي انت مش قاعد في مكان. فلو انت شايف ان ده بالنسبة لك حلو هتدخل مجال الطباعة، مش شايفه حلو وعايز البرستيج والمكتب ويبقى مرتب اقل شوية، فهتخش مجال السوشيال ميديا والديجيتال ماركتنج. وبس دي كانت حلقة النهاردة واللي شرحنا فيها التخصص او الفرق ما بين التخصص في مجال
الطباعه كمصمم جرافيك والتخصص في مجال الديجيتال ماركتنج كمصمم جرافيك. فبالتالي اتمنى ان انت تكون طلعت مستفيد معايا، وان الدرس بتاعي يكون اضاف لك، وقادر دلوقتي ان انت تحدد امتى تتخصص في انهي كارير فيهم. فبالتالي لو انت استفدت ادعم الفيديو ده تحت بلايك. كمان لو حابب ان انت تشوفني مره تانية تشترك في القناه وتفعل زر الجرس. ولو عندك اي استفسار تقدر تسيبولي تحت في التعليقات وهجاوبك على كل استفساراتك. كان معاك حسام سمير، انا بتاع ديزاين، والسلام امان.